السلام عليكم. اليوم راح نسوي دجاج بالكيس الحراري مع الخضروات، طريقة كلش سهلة والنكهة مغلغلة داخل الدجاج، لازم نجربوها. بالبداية خليت شوية من البابريكا، ثوم بودرة، كاري، شوية من 7 بهار، دبس الرمان، عصير ليمون كامل، ملعقة من الزبادي، شوية من زيت الزيتون وملح، وملعقة كبيرة من دبس الفليفلة. غطيت الدجاجة بالتتبيلة، تركتها مدة ساعة. خليت قرنابيط بطاطا وبصل وثوم وجزر، دخلتها الفرن على درجة حرارة 250 من أعلى وأسفل. أخذت ساعة و40 دقيقة بعد ما وزعت النكهة على الخضروات أيضا. بعدها راح أقدر على النار. خليت 250 غرام من اللحم المفروم، شوية من الدارسين والهيل والكبابة. بعد ما قليته كله زين خليته على جنب. بنفس القدر طبخت أرز بطريقة عادية شعرية والتمة، خليت عليه دارسين وهيل وشوية من 7 بهار. بعد ما نشف الماء نوعا ما خليت عليه اللحم المفروم، نصيته وخليته على جنب يستوي. بعدها هذا شكل الدجاجة وهي وداخل الفرن، طريقتها كلش سهلة، مستوية ومتفتفتة من الداخل والنكهة صايرة داخل الدجاجة. كذلك الخضروات مستوية ماخذة نكهة كلش طيبة، لازم تجربوها أكيد راح تعجبكم. تتبيلة الدجاج راح أكتبها جوا بصندوق الوصف. هذا شكل الأرز باللحم المفروم، كان طعمه يجنن، لازم تجربوه. سووا لايك لهذا الفيديو ومتابعة للحساب. مع السلامة.